سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كي دايرين مع رمضان؟ كي دايرين مع السهير والشقه والدراري؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت ن partager معكم فيديو واخا متاخر شي شوية كما العاده. المهم التحضيرات ديالي واحتفال ديالي بدخول هذا الشهر المبارك. كما كتشوفوا ضروري خاصنا نخلقوا واحد الجو ديال بحال ديال البلاد، يعني بما ان الوليدات ما كيشوفوش الجو في المغرب حنا درنا جو ديالنا هنايا. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. هاد الضواو كنت شريتهم هذه شي 3 سنين هذه، يعني بقاو صالحين الا ما تحركوش راهم صالحين. خديت هذيك اش كيقولوا لها هادي معلقاها في الحيط. المهم مكتوب على رمضان كريم. عجبتني الديكور ديالها واللون ديالها حتى هو غادي يجي مع هذا الطلامط الجداد اللي غادي نفرشهم. كما كتشوفوا درت ضروري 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 خصني ما ندير ال calendrier ديال رمضان، يعني l'agenda ديال رمضان ضروري خصني نديرها لجاسم. Pour l'instant ايناس باقا صغيرة، يعني جاسم هو اللي باقي مستافد من هذا ال calendrier. Mais الاسئلة اللي دارت فيهم يعني اسئلة كبار، يعني بديت كنكبر معاه على حسب l'âge ديالو. المهم بل ما نطول عليكم راكم شفتوا داكشي. الا عجبكم ما تنساونيش باللايكات وديروا لي واحد التعليق محفز. دابا غادي نوجد الصفوف. دابا هنا في هاد السطله البنات راني ما عنديش قصريه كبيرة، عندي قصريه صغيرة ما غاديش تقدني. فهنايا البنات انا دايرة غربلت الدقيق كما غتشوفوا هنايا راني حمرته وغربلته حطيته هنايا. غادي نزيد عليه كاع المكونات الناشفه. كما حنا كنعرفوا حنا هنا دايرة 2 كيلو تاع ال force حمرتها. غادي نزيد معاها هنا الزنجلان البنات، حمرته وطحنته، ما طحنتوش حتى يتيدم. علاش؟ ان الماكينة خسرت ليا الاخرى هذه فقط كطحن ليا، يعني طحنت ليا le maximum. يعني المهم ما بقاش فيه داكشي الحبوب. المهم انا غنضيف هنايا 1 كيلو و200 غرام نخبي عليكم. هنا البنات اللوز هنا تقريبا كيلو 600 غرام، حيت كنشري ب 400 غرام ما عنديش le choix، ما نقدرش نشري كيلو ونص، كيلو 600 غرام. هذه حمرتها ولا قليتها، يعني حمرتها واحد 400 غرام. هذيك اللي 400 غرام خليت منها غير هذا المهرمش وما تبقى طحنته وصافي. طحنته يعني كما كتشوفوا. يعني كاين اللي خرج فيه شي شوية الزيت كما كتشوفوا وما تبقى. المهم ها هو حتى هو غادي نضيفو هنايا. بغيت ندير معلقه. بالنسبة للبنات حبه حلاوة ونافع انا حتى سخنتهم وحاولت نطحنهم، يعني سخنتهم شوية حاولت نطحنهم الساعة ما بغاوش يطحنوا ليا مزيان. هذا راه غادي يتطحن، ما غاديش نديرو بكل صراحة، غادي نخليه نقدر نحتاجو شي حاجة اخرى. ما بغاش يتطحن ليا صراحة، بقيت فيه شي 10 دقائق وانا كنطحن ما بغاش، حيت ما عنديش الماكينة الصغيرة ديال العطريه. Donc مشيت شريت حبه حلاوة والنافع مطحونين، غادي نزيدهم هنايا قبل ما تجي ايناس مع الذهب طاها عند جدها. قال لي غنفكك منا واحد نص ساعة. غادي دابا نخلط على النواشف ومن بعد عاد نخلط هذا. كما قلت لكم البنات غادي هنايا النافع الفونوي، النافع غادي ناخذ منه 2 معالق كبار، واحد تقريبا نص، 2 معالق ونص. بالنسبة للنافع هذا حبه حلاوة وهذا النافع، هذيك حبه حلاوة وهذا النافع. غادي حتى هو ندير له واحد 2 معالق ونص. ايوا الناس سالينا من هادو نحيدهم قبل ما غادي يبداو يترشوا ليا مع. نحاولوا ندير، انا غندير على ستيك دابا، راني كنضرب ونزقلها كنزرب. بالنسبة للمسكه اولا الكوزه ما غنديرش فيها بزاف، انا غناخذ غير شي شوية نمشي تدوخ. وهي راه صراحة خاصني تدوخ ليا ايناس، ما كتنعش ليا البنات بالليل. غندير غير شي شوية، هاهي غير شي شوية. Voilà. دابا البنات اشنو بقى ليا؟ بقات ليا المسكه الحرة البنات، المسكه الحره. غادي دابا ندقدقها، يعني شحال تقريبا. هانتوما البنات المسكه الحرة ها هي. غنديرها هنايا، غنديرها مع شوية الملحة، هي معلقه صغيرة ديال الملحة. غنزيد مع السكر glacé، درت معلقه صغيرة ديال المسكه الحره، معلقه صغيرة ديال الملحة، وشوية تاع السنيده. ايوا c'est bon، حنا هكا ندقدقها هكا. الا عندكم داك المهيري الصغيور يكون احسن، ما عندكمش ها نتوما هكا، حتى هكا دغيا كدقدق. ماشي البنات، واحد القرفه غادي نضيفو القرفه هي هما جوج معالق. et voilà البنات، ساليت النواشف. دابا ندير السكر glacé، ندير واحد الرابعة. دابا غندير هذا شنو؟ العسل. voilà البنات، دابا انا كملت من النواشف، غيبقى ليا غير ندوب الزبدة بما نعسو الدراري، عاد باش نبالي بهم، عاد باش نخلطها ان شاء الله. هانتوما. voilà. هانتوما البنات، دابا غنبداو، بسم الله على بركة الله. المهم البنات، انا خلطت دابا هنا النواشف كما كتشوفوا. غندير الزبده، واخا ما عنديش الصفايه، لا هنا البنات نسيت ما قلت لكمش، راني في التسجيل راني ضفت هنا العسل، تقريبا شي كيلو لاروب، وضفت سميتو والزيت العود. ايوا المهم بعد ما خلطت هادشي، ها كيفاش طلع ليا الخليط. الصراحة ما عجبنيش، كله كيتزغزغ. عاد باش عرفت ان الماكينة راه ما طحناتش ليا مزيان، وصدقت طاحنة عاوتاني من تو جديد. ما نقولش لكم على تكرفيصه تكرفص. وزدت ضفت عليه هذا من بعد ما جاني حلو، يعني داك الرابعة السكر اللي درت، السنيده اللي السنيده السكر glacé اللي درتها في الاول هي اللي زادت لي الحلاوه، ما كانش عليا نديرها. المهم ضفت معاها عاوتاني، زدت واحد نص كيلو تاع الدقيق ونص كيلو ديال الشوفان من بعد ما حمرتهم. الشوفان طحنته وغربلته وضفته ثاني للخليط، عاد باش طلع ليا سلو هو هذاك. voilà البنات، ها هما كما كتشوفوا الفرق ما بين السلو اللي كان قبل وهذا لا علاقه. المهم الحمد لله جا هو هذاك في المذاق، ما كاينش حس كما نقولوا السكر بزاف، زعما تعدل فيه le goût ديال جميع المكونات اللي درتهم. الحمد لله جا هو هذاك، زعما كنشكر سلعتي. المهم نبدا دابا البنات، غادي نوريكم الخرجه ديالتي. خرجت المكازات باش تشوفوا حتى حنا راه عندنا واحد شي شوية تاع الجو، يعني حتى المكازات داروا خلقوا واحد الجو بان راه رمضان، بزاف les produits ديال رمضان اللي كنستعملوهم كنلقاوهم هنايا. Voilà، نخليكم مع مشاهده الفيديو مع هاد الخرجه. ما تنساوش البنات، وصلتوا لهاد الدقيقه، ديروا لي واحد like وشجعوني، وما تنساوش تخليو لي واحد التعليق زوين بحالكم باش نزيد مازال نحط فيديوهات جداد. كنقول لكم فرجه ممتعه. الى فيديو قادم ان شاء الله.